اروحوا تشوفوا شنو ندير. على بالي غدوه كامل المدارس رايحين يحتفلوا بيناير، وكان قدامي مدرسه صغيرة حبيت نحضر لهم هنايا هاد التراز اللي عمرته في des sacs صغار باش نمدوهم للدراري صغار، وحبيت نزيد ندير لهم حاجات واحد اخرين، بصح اعطوني افكار في التعليقات. كما راكم تشوفوا هنا في جفنه خلطت كامل الجوز اللي بالقشور مع الكاوكاو والشوكولا الحلوة، واكيد درت معاهم les dragées. وهذا ال pack الصغير كان لحقني من عند رايا، وقلت ثاني كنستخدموه في التراز. اديت من عند رايا نوت هاد الكاجو اللي يجي غير مملح، وزدت معاهم ال pistache بهذه الطريقة. درت كامل ال paquet وخلطتهم كامل بهذه الطريقة ويكون تراز تاعي واجد. هنا واش رايح ندير؟ راح نزيد معاهم حلوة الترك تاع رايا. شوفوا واش حندير، حنقلبها ونقطعها مرصوات صغار، تقدروا تقطعوها مستطيلات ولا مربعات كيما حبيتوا. ودوك تشوفوا واش حندير. انا استخدمت هذه اللي تجيب ال pistache واستخدمت ال simple، وشوفوا ما تفتتش كامل، معناتها تقطعوها كيما حبيتوا. هنايا جيت قطعت مرصوات صغار تاع papier film، ونجي نغلف به هذيك حلوة بالترك اللي كنا قطعناها ونحطهم نجي بهذه الطريقة. هنا جبت des sacs يكونوا transparents، حطيت فيهم ال morceau تاع حلوة بالترك، وفي كل sac درت كمية من هذاك الترز اللي كنا خلطناه كامل، وغلقتهم بهادو ما نسيت واسمهم هذوك الذهبيين باش يشدوا لي ال sac. كاين اللي درت لهم الكوجا، كل واحد واش درت فيه لداخل. وهكذا كملت كامل الباكيات، وكانوا خرج لي كمية كبيرة، معناتها هذه غير الكمية الاولى ومازال لي النص.